السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه تيوب مع سام البناوي. النهاردة هنعمل شنطة يد بخيط الكليم وإن شاء الله تعجبكم. والأول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونتابع مع بعض الأدوات والخطوات. الأدوات أنا هستخدمها، نستخدم خيط كليم أو خيط التيشيرتات. الشلة 200 جرام، هنستخدم معاه إبرة رقم 6 وإبرة التنظيف. إبرة التنظيف دي خاصة بخيط الكليم علشان فتحة الإبرة بتبقى واسعة شوية، والمقص وقفل وسلسلة طولها تقريبا متر، و3 جنش، 2 على الجنب للشنطة، 1 للشرشوبة بتاعة الشنطة، والمتر بتاعنا. وهستخدم الماركر. دلوقتي هنشتغل السلاسل بتاعتنا. بسيب حوالي متر من الخيط وابتدي اعمل السلاسل بتاعتي، واقول لكم ليه احنا سيبنا حوالي متر من الخيط، متر او متر ونص. هنعمل السلاسل دلوقتي، هنعمل 20 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. لو انت ايدك بتضيق الشغل ممكن تشتغلي بإبرة اكبر، يعني تقريبا ممكن تشتغلي بإبرة 6.5 او 7. هنسيب الحلقة اللي خارج منها الخيط وهنشتغل في الحلقة اللي بعدها غرزة حشو. غرزة حشو، وهنحط في اول غرزة عندنا هنحط الماركر اول غرزة. بعد كده هنشتغل غرزة حشو في كل سلسلة، غرزة حشو في كل سلسلة. بدخل في الحلقة واسحب الخيط، يبقى معايا حلقتين على الإبرة باخدهم في حلقة واحدة. بدخل في الحلقة واسحب الخيط، يبقى معايا حلقتين على الإبرة اخدهم في حلقة واحدة، واكرر لنهاية السطر. وصلنا لنهاية السطر وعندي اخر غرزة هاخد فيها 3 حشو. ادي اول غرزة، التانية، التالتة، في نفس المكان. 3 غرز في نفس المكان. بعد كده الغرز اللي على الجنب هعمل في كل غرزة هعمل غرزة واحدة بس، يبقى في كل غرزة حشو قصادها هعمل غرزة حشو. بدخل قصاد الغرزة واعمل غرزة حشو بالشكل ده. وصلنا لنهاية السطر، وعندي في المكان اللي فيه اول غرزة احنا خدناها هدخل واخد غرزتين. ادي اول واحدة، التانية. انا دلوقتي هعتبر اول غرزة دي التالتة بتاعة التلات غرز اللي في الزاوية، يبقى اول غرزة تاني غرزة والتالتة اللي هي بداية السطر. هدخل في الحلقة الخلفية لغرزة الحشو الأولانية وهاخد منزلقة بالشكل ده. يبقى كده أنا قفلت السطر. في أول غرزة هاخد غرزة حشو جوه الغرزة نفسها
جوه الغرزة نفسها هاخد غرزة حشو، كمان غرزة في نفس المكان، ده التزايد، وارجع الماركر مكانه. يبقى انا كده عملت غرزتين في غرزة، غرزتين في غرزة واحدة. يبقى اول غرزة، تاني غرزة، التالتة اللي هي بداية السطر بتاعنا خدتها مع الاتنين التانيين، يبقى كده 3 زي التلاتة اللي في الزاوية التانية. بعد كده هعمل غرزة في كل غرزة، بدخل جوه غرزة الحشو زي ما احنا شايفين كده، واخد غرزة حشو جوه الغرزة نفسها، واكمل جوه الغرزة نفسها واخد حشو، واكرر لنهاية السطر بالشكل ده. وصلت عند الزاوية، عندي هنا 3 غرز، هاخد في كل غرزة غرزتين، بدخل جوه الغرزة نفسها، غرزة الحشو نفسها، هي الغرزة بتبقى ضيقة شوية فاحنا بنحاول معاها، بندخل جوه الغرزة نفسها وناخد 2 حشو، 1 2 بالشكل ده. ندخل عند الغرزة التانية اللي هي في الزاوية برضو، وهندخل وناخد غرزتين، مش تحت الحلقتين، بندخل في الغرزة نفسها. ادي اول غرزة، في نفس المكان بناخد التانية. يبقى كده غرزتين في اول غرزة وغرزتين في تاني غرزة. نفس الكلام في تالت غرزة، هندخل وناخد غرزتين، بندخل جوه غرزة الحشو نفسها وناخد 2 حشو، 1 2. يبقى كده بقى عندنا 6 غرز في الدور التاني. بعد كده بندخل جوه غرزة الحشو، الغرز اللي على الجنب، وناخد غرزة في كل غرزة بالشكل ده، غرزة في كل غرزة. وصلنا عند الغرزتين اللي احنا قفلنا فيهم اللي في الزاوية وابتدينا السطر الجديد. هندخل في الغرزتين وهناخد غرزتين حشو في نفس الغرزة، هندخل في قلب الغرزة نفسها وهناخد غرزة حشو. ادي اول غرزة، في نفس المكان تاني غرزة، يبقى كده غرزتين في مكان واحد. دي اول غرزة. تاني غرزة هندخل برضو في قلب غرزة الحشو نفسها وهناخد غرزة في نفس المكان التاني. طبعا مش بنقفل، بناخد في الحلقة الخلفية غرزة المنزلقة بالشكل ده ونسحب من الحلقتين.
طبعا الغرزتين اللي احنا خدناهم في بداية السطر بيكملوا التزايد. يبقى احنا كده عندنا 6، عندنا هنا 2 2 2، يبقى كده 6 غرز. طبعا بعد ما بتخلصي بتفردي الشغل بتاعك بعد كل سطر عشان ما يتنيش منك. وفي نفس المكان اللي احنا خدنا فيه غرزة المنزلقة، في نفس الغرزة هناخد غرزة حشو في نفس الغرزة زي ما احنا شايفين كده. ندخل في قلب الغرزة وهناخد غرزة حشو. في الغرزة اللي بعدها هناخد 2 حشو، يبقى التزايد في الغرزة رقم 2. تزايد في الغرزة رقم 2. هندخل وناخد 2 حشو، 1 2، ونحط الماركر عشان نعرف التزايد بتاعنا بيقف عند ايه. يبقى كده بداية التزايد في الغرزة رقم 2 من الغرزة دي. بعد كده هناخد غرزة جوه غرزة، غرزة جوه غرزة. كمان مرة في كل غرزة ناخد غرزة حشو، ندخل جوه قلب الغرزة وناخد غرزة حشو بالشكل ده. وصلنا عند ال6 غرز اللي هو التزايد 2 2 2. هناخد في أول غرزة غرزة واحدة بس. قلنا التزايد في الغرزة رقم 2، بأول غرزة غرزة واحدة، اللي بعدها هناخد غرزتين، 1 2، اللي بعدها ناخد غرزة واحدة، الغرزة الرابعة هناخد غرزتين، 1 2. الغرزة رقم 5 غرزة واحدة، الغرزة رقم 6 غرزتين، 1 2، بالشكل ده. يبقى كده التزايد في تاني غرزة. بعد كده هنعمل غرزة جوه غرزة في الغرز اللي على الجانبين، غرزة في كل غرزة بالشكل ده. وصلت عند نهاية السطر بتاعنا، وعندي هنا غرزتين وهنا غرزتين، والغرزتين اللي هنا اوريدي احنا عملنا التزايد فيهم في تاني غرزة اللي هي ابتدينا بيها في اول السطر. اول غرزتين هناخد تزايد في تاني غرزة، يبقى اول غرزة من غير تزايد، اول غرزة من غير تزايد. التانية غرزتين، 1 2. التالتة من غير تزايد، الرابعة غرزتين. وهنقفل منزلقة في الحلقة الخلفية في أول غرزة هتقابلنا بالشكل ده. يبقى احنا كده عملنا التزايد. أول غرزة خدنا غرزة واحدة، والتانية غرزتين، وكملناهم لما رجعنا خدنا أول 4 غرز خدناهم تزايد في الغرزة رقم 2. كده بقى عندنا 9 غرز.
في الغرزة اللي احنا خدنا فيها المنزلقة في جواها هناخد غرزة واحدة كده، هنبتدي السطر اللي بعده غرزة واحدة، والغرزة اللي بعدها كمان غرزة واحدة، الغرزة التالتة هناخد تزايد، الغرزة التالتة تزايد، 1 2، الغرزة رقم 3 تزايد، وحطينا الماركر. بعد كده هنعمل في كل غرزة غرزة واحدة بس، 1 2 3 وهكذا. أنا هنا وصلت عند ال9 غرز، هعمل في أول غرزة غرزة واحدة بس، الغرزة التانية غرزة واحدة بس، الغرزة التالتة تزايد، 1 2، هنكرر أول غرزة غرزة واحدة، التانية غرزة واحدة، التالتة غرزتين، 1 2، بالشكل ده. كمان مرة، أول غرزة غرزة واحدة، التانية غرزة واحدة، التالتة غرزتين، 1 2، بالشكل ده. بعد كده غرزة فوق كل غرزة من الغرز الجانبية، بدخل في الغرزة نفسها غرزة الحشو نفسها وياخد غرزة حشو، يبقى الغرز الجانبية في فوق كل غرزة حشو غرزة حشو واحدة. وصلنا لنهاية السطر في الزاوية التانية، وهنكمل الشغل في أول غرزة غرزة واحدة، التانية غرزة واحدة، تالت غرزة غرزتين، يبقى التزايد في الغرزة رقم 3. الغرزة اللي بعدها غرزة واحدة، الغرزة التانية غرزة واحدة، تالت غرزة هناخد غرزتين، 1 ومش بنقفل منزلقة في الغرزة اللي بعدها عشان نبتدي سطر جديد. ندخل تحت الحلقة الخلفية وناخد منزلقة، يبقى كده قفلنا السطر وهنبتدي سطر جديد. السطر ده التزايد في الغرزة رقم 4، بقى دي أول غرزة، التانية التالتة الرابعة تزايد. أول غرزة هندخل فيها وناخد حشو، طبعا الغرزة اللي احنا بناخد فيها منزلقة في الحلقة الخلفية هي اللي هندخل فيها وناخد أول غرزة حشو. أول غرزة، التانية، التالتة، في الغرزة التالتة،
بندخل فيها وناخد غرزة حشو. الغرزة رقم 4 اللي فيها الماركر دي اللي هناخد فيها التزايد. 1 2 ونرجع الماركر لان دي اخر غرزة تزايد. معانا وبداية السطر بتاعنا. بعد كده هناخد غرزة حشو فوق كل غرزة حشو. دي اول غرزة، اللي بعدها غرزة فوق كل غرزة، ندخل في غرزة الحشو وناخد غرزة حشو بالشكل ده. وصلت لجنب التزايد، هنعمل تزايد في الغرزة رقم 4. ادي اول غرزة، التانية، التالتة، الرابعة. يبقى في الغرزة رقم 4 هنعمل فيها التزايد ونكرر اول غرزة من غير تزايد، التانية من غير تزايد، التالتة من غير تزايد، الرابعة تزايد. كمان مرة، اول غرزة من غير تزايد، التانية من غير تزايد، التالتة من غير تزايد، الرابعة تزايد. اول غرزة، غرزة واحدة، التانية غرزة واحدة، التالتة غرزة واحدة، الرابعة غرزتين. 1 2 بالشكل ده. ونكرر أول غرزة، التانية، التالتة غرزة واحدة، الرابعة غرزتين. 1 2. بعد كده أول غرزة غرزة واحدة. التزايد بيبقى 3 مرات في كل جنب. أول غرزة، التانية، التالتة، الرابعة تزايد. 1 2 بالشكل ده. احنا كده هنبتدي التزايد، غرز التزايد بعد نهاية الغرزة دي. أول غرزة من غير تزايد، التانية من غير تزايد، التالتة من غير تزايد، الرابعة غرزتين. 1 2. بعد كده غرزة واحدة، اللي بعدها غرزة واحدة، التالتة اللي بعدها غرزة واحدة، الغرزة الرابعة غرزتين. 1 2. وهنقفل بمنزلقة
بالشكل ده. كده هنقيس القاعدة بتاعتنا. كده 28 سنتي، وانا هتوقف عن التزايد وهبتدي اشتغل جسم الشنطة. دلوقتي اللي هيعمل ادوار تاني، لو عايز يعمل ادوار تانية، يبقى التزايد هيبقى في الغرزة الخامسة. التزايد في الغرزة الخامسة نفس الكلام الناحية التانية، والدور اللي بعده هيبقى التزايد في الغرزة السادسة، واللي احنا بنعمله هنا بنكرره الناحية دي. دلوقتي الخيط اللي احنا قلنا هنسيبه، انا هنا وش القاعدة ليا والظهر الناحية التانية. بدخل هنا من اول فتحة واسحب الخيط بالشكل ده، واعدل القاعدة بالطريقة دي، وادخل في كل غرزة واسحب الخيط واخد منزلق واطلع من الحلقة اللي على الابرة، واكرر ادخل من الحلقة اللي بعدها واسحب الخيط واطلع من الحلقة اللي على الابرة. كمان مرة ادخل من الفراغ اللي بتكونه الغرز اللي في النص واسحب الخيط واطلع من الحلقة اللي على الابرة، تبقى معايا بالشكل ده. كمان مرة فايدة الغرز ديت ان هي بتفرد القاعدة اللي احنا بنشتغل فيها، وبتدي منظر جمالي لقاعدة الشنطة، تبقى معايا بالشكل ده. بيبقى الشكل كده معايا. بعد ما عملت اخر غرزة بسحب الخيط بالشكل ده وادخل بالابرة واسحب الخيط لجوه، تبقى بالمنظر ده. بعد كده بننضف الخيط من الداخل من بين الغرز بالشكل ده. طبعا انت بتنضفيها بالطريقة اللي تريحك. بالطريقة دي زي ما احنا شايفين كده. هنقيس كمان مع بعض العرض. العرض تقريبا 9 ونص سنتي. دلوقتي هنبتدي نعمل الجنب للشنطة. انا عندي هنا الحلقة اللي احنا بعد ما قفلنا المنزلقة الغرزة ديت اللي هي اول غرزة لينا، هنسحب، هندخل بالشكل ده ونسحب الغرزة بتاعتنا زي ما احنا شايفين كده عشان نبتدي جنب الشنطة. زي ما احنا شايفين كده هندخل جواها، وعندي الحلقات اللي احنا شايفينها دي، الغرزة دي اللي هندخل تحتها وناخد اول سطر من جنب الشنطة اللي هو اساس بداية الجناب للشنطة. هدخل بالشكل ده تحت الغرزة كده واسحب الخيط واخد حشو. دي كده اول غرزة عندنا في السطر.
طبعا احنا مش محتاجين الماركر ده كمان. هندخل تحت الغرزة وناخد حشو تحت الغرز اللي انا وريتها لكم، اللي هي الغرز دي اللي هنشتغل فيها غرز الحشو، بتبقى في ظهر غرزة الحشو نفسها. ندخل ونسحب الخيط وناخد حشو، ندخل نسحب الخيط وناخد حشو، ندخل ونسحب الخيط وناخد حشو بالشكل ده. احنا كده خلصنا اول سطر في جنب الشنطة. هنقفل مع بعض اخر غرزة، هندخل في الحلقة ونسحب الخيط، هيبقى معايا غرزتين على الابرة، المفروض اخدهم غرزة حشو. احنا هنقفل في اول غرزة عندنا في السطر في الحلقة الخلفية، هناخد منزلقة بالشكل ده. في نفس الغرزة اللي احنا خدنا فيها الحلقة الخلفية هندخل في نفس الغرزة بتاعة الحشو وناخد غرزة حشو، ناخد غرزة حشو وهنحط الماركر. يبقى دي اول غرزة في بداية السطر التاني. بعد كده هنشتغل شغلنا العادي اللي احنا بندخل جوه الغرزة غرزة الحشو وناخد غرزة حشو بالشكل ده. كمان مرة بندخل جوه غرزة الحشو ونسحب الخيط ناخد حشو، ندخل جوه غرزة الحشو نسحب الخيط ناخد حشو بالشكل ده. وصلت عند نهاية السطر وهندخل جوه غرزة الحشو آخر غرزة حشو في السطر، وعندي هنا في أول غرزة هقفل في الحلقة الخلفية وهاخد منزلقة بالشكل ده. وفي نفس الغرزة اللي أنا قفلت فيها في الحلقة الخلفية في نفس الغرزة هاخد غرزة حشو وأحط الماركر. دي أول غرزة في السطر، وأكرر أدخل في كل غرزة غرزة الحشو نفسها وأدخل وياخد غرزة حشو زي ما احنا شايفين كده. بدخل جوه غرزة الحشو وياخد حشو بالشكل ده. كمان مرة أدخل جوه غرزة الحشو وياخد غرزة حشو زي ما احنا شايفين كده، وبشتغل بنفس الطريقة لغاية لما اوصل عند طول الشنطة المناسب. دلوقتي احنا خلصنا الشنطة زي ما احنا شايفين كده وهنقيسها مع بعض. طولها 18 سنتي، طبعا الطول انتي بتتحكمي فيه. وده شكلها من الداخل. دلوقتي هنعمل وش الشنطة. دلوقتي هنعمل الغرز بتاعتنا من مضاعفات رقم 3، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
17 18 19 20 21 22 23 24 من مضاعفات رقم 3. بعد ما بتعملي السلاسل بتقيسيها على الجزء اللي هنا، علشان ده اللي هيبقى القلاب للشنطة أو وش الشنطة، الغطا بالشكل ده. يبقى كده ال24 غرزة اللي احنا عملناهم على مقاس الجزء اللي احنا هنركبه في المكان ده. بعد كده في المكان اللي فيه الخيط مش هندخل فيه، وهندخل في الغرزة اللي بعدها. ناخد غرزة حشو كده، أول غرزة، اللي بعدها الغرزة التانية، وهاخد سلسلة وهسيب غرزة من تحت وادخل في اللي بعدها غرزة حشو. 1 2 وهاخد سلسلة واسيب غرزة من تحت وادخل في اللي بعدها حشو، اللي بعدها كمان حشو، واخد سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها غرزة حشو، اللي بعدها كمان حشو، واخد سلسلة واسيب غرزة وادخل في اللي بعدها حشو، كمان اللي بعدها حشو. يبقى 2 حشو وسلسلة، وبسيب تحت السلسلة غرزة. اخد غرزة سلسلة واسيب غرزة من تحت وادخل في اللي بعدها حشو، كمان اللي بعدها حشو، سلسلة واسيب غرزة من تحت وادخل في اللي بعدها حشو، اللي بعدها كمان حشو. انا دلوقتي حطيت ماركر في الاماكن اللي احنا سبناها، اللي هي الغرزة اللي احنا سبناها من تحت وخدنا فوقيها سلسلة. اخر غرزة هناخد سلسلة وهنسيب غرزة من تحت وندخل ناخد حشو، واخر غرزة حشو. نفس الكلام في الغرزة اللي احنا سبناها، هنحط فيها الماركر. هنرتفع 1 2 3 ونلف الشغل بالشكل ده. عندي في المكان اللي فيه السلسلة هاخد فيه حشو بالشكل ده، وعندي في الغرزة دي المكان ده هنلف وناخد غرزة البف. في الغرزة دي هدخل في المكان ده واخد غرزة بف كده، لفة لفة، هلف الخيط على الإبرة واخد اللفة التانية، كمان لفة واخد اللفة التالتة، كمان مرة ألف الخيط على الإبرة وادخل اخد اللفة الرابعة، والف الخيط على الإبرة وادخل اخد اللفة رقم 5. طبعا لو الخيط عندك سميك هتشتغلي بخيط سميك، يبقى ممكن تعملي 3 لفات او 4 لفات على حسب سمك الفتلة. بعد كده بسحب الخيط جوه غرزة البف واطلع بالشكل ده. يبقى معايا حلقتين على الإبرة، اخدهم في حلقة واحدة، تبقى معايا بالشكل ده. في المكان اللي فيه غرزة السلسلة هدخل واخد غرزة حشو، غرزة حشو، والمكان اللي فيه الماركر اللي احنا سيبناه ده هو ده اللي هدخل فيه واخد غرزة البف. المكان اللي فيه السلسلة المكان اللي قبله، ادخل
في المكان اللي فيه الماركر واخد غرزة البف التانية. دي اول لفة، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، بالشكل ده. واسحب الخيط، يبقى معايا حلقتين على الابرة اخدهم في حلقة واحدة. وفي المكان اللي فيه الماركر اللي هو مكان السلسلة ادخل واخد غرزة حشو، والمكان اللي فيه الماركر اللي قبله ادخل واخد غرزة البف. ادخل في المكان اللي فيه الماركر واخد غرزة البف، اول غرزة، اللي بعدها، التالتة، الرابعة، الخامسة، واسحب الخيط واطلع من حلقتين، يبقى معايا حلقتين على الابرة اخدهم في حلقة واحدة، تبقى معايا بالشكل ده. وصلت عند نهاية السطر كده. عندي 1 2 3 4 5 6 7، كده 7 غرز بف ناقص غرزة، ويبقى المجموع 8، لان احنا ابتدينا ب24 غرزة في السلاسل في البداية، 24 على 3 فيها ال8. دلوقتي هندخل في الغرزة دي اللي هي بداية الغرزة بتاعتنا، وهناخد غرزة حشو بالشكل ده، وهنيجي هنا في مكان الماركر وهناخد اخر غرزة بف. 1 2 3 4 5. بعد كده هنسحب الخيط، يبقى معايا حلقتين على الإبرة اخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده. بعد كده نرتفع للدور اللي بعده، 1 2 3، وهنلف الشغل. عندي في الغرز اللي بين غرزة البف والتانية في المكان ده هاخد غرزة الحشو في المكان ده. دي بداية السطر التاني. عندي في المكان ده الحلقة دي اللي هاخد فيها غرزة البف، أول غرزة بف عندي في المكان ده. هدخل في المكان ده كده واسحب الخيط، يبقى كده أول غرزة، اللي بعدها تاني غرزة، هي بتبقى نبتديها من الأول، بس هنحط ماركر في الثلاث سلاسل دول. هاجي هنا في السلسلة دي المكان ده وهاخد غرزة البف كده. 1 2 3 4 5 بالشكل ده.
وهسحب الخيط. يبقى معايا حلقتين على الإبرة، واخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده. وعندي هنا الغرزة دي هدخل فيها، قلنا الغرزة اللي بين غرزة البف واللي بعدها، هاخد في المكان ده غرزة حشو. والمكان اللي انا خدت فيه غرزة الحشو هو ده اللي هدخل فيه واخد غرزة البف. هدخل في المكان ده واسحب الخيط. دي كده تاني غرزة بف. ده 1 2 3 4 5. واسحب الخيط. بقى عندي حلقتين اخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده. وعندي في المكان ده هياخد غرزة الحشو اللي هي بين غرزتين البف، هاخد غرزة الحشو. تبقى بالشكل ده. وعندي في المكان اللي انا خدت فيه غرزة الحشو اللي هو زي المكان ده بالظبط، ده اللي هدخل فيه واخد غرزة البف. هدخل في المكان اللي انا خدت فيه غرزة الحشو واسحب الخيط. ادي اول حلقة، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة. واسحب الخيط. يبقى معايا حلقتين على الابرة اخدهم في حلقة واحدة، واجي في الغرزة اللي بين غرزتين البف في المكان ده وياخد حشو. يبقى بالشكل ده، واكرر لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وعملت 1 2 3 4 5 6 7 7 غرز بف. فاضل غرزة. كل سطر بنعد غرز البف بتاعتنا، لا بنزود غرزة ولا بنقلل غرزة. هناخد غرزة الحشو في الثلاث سلاسل اللي احنا خدناهم في بداية السطر. ده المكان اللي احنا هناخد فيه غرزة الحشو، عشان كده حطيت لكم ماركر فيه علشان نعرف احنا هنقفل فين بالظبط. نفس الكلام في المكان ده اللي هو الثلاث سلاسل بداية السطر، هو ده المكان اللي هنقفل فيه هناخد غرزة الحشو زي ما عملنا هنا بالظبط. بعد كده في المكان اللي احنا خدنا فيه غرزة الحشو هو ده اللي هناخد فيه غرزة البف في الغرزة اللي قبلها في المكان ده كده. بدخل واسحب اول لفة، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة. بعد كده بدخل ويبقى معايا حلقتين على الإبرة اخدهم في حلقة واحدة. كده بقى عندي 8 غرز، 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد كده برتفع 3 سلاسل، 1 2 3، والف الشغل. وفي المكان اللي بين غرزتين البف هاخد غرزة حشو. في المكان ده هناخد غرزة البف، هندخل في المكان ده ونسحب الخيط. ادي اول لفة، التانية، التالتة، الرابعة،
الخامسة تبقى معايا بالشكل ده، وادخل بالخيط يبقى معايا حلقتين على الإبرة، اخدهم في حلقة واحدة. وقلنا الغرزة اللي بين غرزتين الباف في المكان ده هاخد غرزة حشو بالشكل ده، والمكان اللي انا خدت فيه غرزة الحشو هرجع له ادخل فيه وياخد غرزة الباف. اول لفة، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، واطلع يبقى معايا حلقتين على الإبرة اخدهم في حلقة واحدة بالشكل ده. انا كده خلصت الاسطر بتاعتي. انا عملت سطر 2 3 4 5 6 7 8. طول القطعة اللي احنا عملناها 18 سنتي في 18 سنتي. دلوقتي بعد ما خلصنا الاسطر بتاعتنا هنرتفع السلسلة، وهنيجي هنا في المكان ده اللي احنا كنا بنشتغل فيه غرزة البف هناخد فيه غرزة حشو. بعد ما ارتفعنا السلسلة خدنا غرزة حشو. عندي هنا في الارتفاع الثلاث سلاسل، الارتفاع الثلاث سلاسل اللي كنا بناخده في بداية كل سطر هناخد 2 حشو، 2 حشو، 1 2. وعندي في المكان ده اللي كنا بناخد فيه غرزة البف اللي هي في بداية السطر هناخد 2 حشو، 1 2. وفي الثلاث سلاسل الارتفاع هناخد 2 حشو، 1 2. في المكان ده هناخد 2 حشو، 1 2 بالشكل ده، ونكرر لغاية نهاية السطر. وصلنا لنهاية السطر، هناخد 2 حشو في المكان ده، 1 2، وبعدين سلسلة وهنلف الشغل بالشكل ده، وهنيجي في المكان ده وهناخد 2 حشو، 1 2. المكان ده برضو 2 حشو، 1 2. المكان ده 1 2، غرزتين حشو، غرزتين حشو بالشكل ده لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر، وعندي هنا الارتفاع الثلاث سلاسل هاخد غرزة، التانية، وبعدين سلسلة، وفي نفس المكان غرزة حشو. وعندي هنا فوق في المكان ده هناخد 2 حشو، 1 2. عندي في الارتفاع الثلاث سلاسل هاخد 2 حشو، 1 2. نفس الشغل اللي كنا بنعمله الناحية دي هنعمله الناحية دي. في الغرزة دي هناخد 2 حشو، 1 2. وفي الثلاث سلاسل ارتفاع هناخد 2 حشو، 1
2. ونكرر لغاية نهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وعندي في الارتفاع الثلاث سلاسل هاخد 2 حشو، 1 2 وهناخد سلسلة، وهناخد في نفس المكان غرزة حشو. عندي في المكان ده هنكرر نفس الشغل اللي احنا خدناه في المكان ده، هناخد غرزتين حشو، 1 2 1 2 1 2 ونكرر لغاية نهاية السطر علشان هنقفل السطر. وصلنا لنهاية السطر، هناخد غرزة حشو وبعدين سلسلة، وهنيجي في أول غرزة احنا خدناها هنشتغل في الحلقة الخلفية، هناخد منزلقة بالشكل ده. بعد كده كل الغرز اللي جاية هنشتغل في الحلقة الخلفية غرزة منزلقة. في الحلقة الخلفية نشتغل منزلقة. أنا عندي في الغرزة حلقتين، حلقة أمامية وحلقة خلفية، بناخد الحلقة الخلفية ونشتغل منزلقة بالشكل ده. ندخل في الحلقة الخلفية ونخرج من الحلقة اللي على الإبرة بالشكل ده. دلوقتي احنا خلصنا، وصلنا لنهاية السطر زي ما احنا شايفين. هنسحب الخيط وهناخد كمية مناسبة، انا دلوقتي قصيت الخيط وسحبته بالطريقة دي. دلوقتي هسحب الخيط في المكان ده تحت الحلقتين واسحبه بالشكل ده لقدام، بعدين اخرج من تحت غرزة بالشكل ده. دلوقتي هنجيب جسم الشنطة نفسه وهنحط بالشكل ده. انت طبعا بتبقي مظبطة الجنبين بحيث ان انت بتحددي مكان للقلاب نفسه او لوش الشنطة. هتسيبي الغرزة التانية التالتة هندخل فيها، او ممكن الرابعة على حسب ما انت عايزة. هندخل بالشكل ده وهنسحب الخيط للداخل انت بتحددي. هدخل بالشكل ده في الغرزة اللي بعدها واسحب الخيط عشان اخد منزلقة بالشكل ده، وادخل في الغرزة اللي بعدها
واجي في الغرزة اللي بعدها من الناحية دي وادخل واخد الخيط واطلع اخد منزلقة وادخل في الغرزة اللي بعدها، الغرزة اللي بعدها، وعندي هنا في الغرزة اللي في جسم الشنطة الغرزة اللي بعدها برضو نفس الكلام، ادخل واسحب الخيط بالشكل ده واطلع اخد منزلقة، تبقى بالشكل ده. ادخل في الغرزة اللي بعدها وتحت هنا برضو في الغرزة اللي بعدها واسحب الخيط طبعا انت ممكن تركبيها بالطريقة اللي تريحك. بدخل واسحب واخد منزلق وادخل في الغرزة اللي بعدها من فوق والغرزة اللي تحتها بالظبط واسحب الخيط واطلع من المكانين واخد منزلقة بالشكل ده. اكمل وارجع لكم. انا كده خلصت نهاية السطر وبشد الخيط بالشكل ده. اجي هنا اسحب الخيط من اي غرزة في الخلف، ادخل في لسان الشنطة واسحب الخيط بالشكل ده بالشكل ده ونضف الخيوط من الداخل تبقى معايا بالشكل ده. دلوقتي هوريكم ازاي بنوصل الخيط. انا بسحب فتلة من الخيط نفسه زي ما احنا شايفين كده، بسحب فتلة وبدخلها في الإبرة عشان تبقى الخياطة من نفس اللون، وبجيب الطرفين على بعض كده وبخيطها بالشكل ده. دلوقتي هنشتغل في نهاية الشنطة، هناخد منزلقة آخر سطر، منزلقة بندخل تحت الحلقتين نسحب الخيط وناخد منزلقة بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده. هنسيب 1 2 3، ناخد اول 3 سلاسل 1 2 3 وهنسيب 1 2 3 4 5 6 7 8 وندخل في الغرزة رقم 9 هناخد منزلقة. فكده خدنا 3 سلاسل وقفلنا الجزء اللي على الجنب عشان يدينا الشكل ده. بعد كده هندخل منزلقة في منزلقة في منزلقة لغاية لما نوصل عند الجنب التاني ونعمل نفس الكلام. وصلنا عند الجنب التاني وهناخد
1 2 3 وهنسيب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ندخل بمنزلقة بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. في حاجة كمان عايزة اقولها لكم، انا هنا في بداية القلاب بتاعنا انا هنا سبت 4 غرز، 1 2 3 4 اللي هي في نهاية الغرزة اللي هي فيها المنزلقة، سبت 1 2 3 4 قبل القلاب. نفس الكلام هنا برضو عند المنطقة دي، سبت 1 2 3 وفي الغرزة رقم 4 ابتديت اخد السلاسل، عملت منزلقة وخدت السلاسل. يبقى عدد الغرز اللي هسيبه الناحية دي نفس عدد الغرز اللي هسيبه الناحية دي علشان القلاب بتاعي يبقى في وسط ظهر الشنطة. بعد كده هنركب القفل بتاعنا. انا عندي الجزء ده هركبه في المكان ده، بس الاول هنركب الجزء الاولاني. باجي هنا ووسطن الغرز بتاعتي واضغط عليه كويس جدا واشوف المكان المناسب اللي انا هركب فيه الجزء التاني بالشكل ده. وادخل الجزء ده ورا زي ما احنا شايفين كده، واضغط عليه يبقى بالشكل ده معايا. دلوقتي احنا ركبنا جنش من ناحية، دلوقتي هنركب الناحية التانية. بنخلي الناحيتين قد بعض بالظبط بالشكل ده، وننضف الخيوط بتاعتنا من الداخل. دلوقتي هنركب ايد الشنطة. بالشكل ده. دلوقتي هنعمل الدراع اللي هو يد الشنطة من فوق. دلوقتي هنبتدي نعمل ايد الشنطة، نعمل السلاسل بتاعتنا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 على حسب طول الايد اللي انت عايزاها. هنيجي هنا وناخد غرزة حشو، اللي بعدها كمان حشو،
هناخد السطر كله غرزة حشو بالشكل ده. انا كده خلصت السطر، هرتفع سلسلة واحدة والف الشغل. انا عندي هنا في الغرزة عندي حلقتين، حلقة امامية وحلقة خلفية. هشتغل في الحلقة الامامية، في الحلقة الامامية هاخد غرزة حشو في الحلقة الامامية بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده الحلقة الامامية، واسيب الحلقة الخلفية بالشكل ده. وصلت لنهاية السطر، وهاخد غرزة حشو وارتفع سلسلة بالشكل ده. انا عندي هنا الوش، وش يد الشنطة بتبقى بالشكل ده. الغرز اللي احنا سيبناها عاملة الشكل ده، شكل الموجة زي ما احنا شايفين. بعد كده بضم الطرفين على بعض واجي هنا تحت اول غرزة واخد الغرزة اللي قدامها واخد غرزة حشو. الغرزة اللي بعدها انزل تحتها بالشكل ده واخد اللي قصادها واسحب الخيط واخد حشو اللي بعدها، واخد اللي قصادها واسحب الخيط واخد حشو. ادخل في الغرزة تحت الحلقتين واخد الغرزة اللي قصادها واسحب الخيط واخد حشو، واكرر لغاية نهاية السطر. بتبقى معانا بالشكل ده. انا طبعا ما بعملش اي تناقص ولا اي تزايد، هي بتبقى بالشكل ده معايا. بعد كده هقص الخيط واركب ايد الشنطة في الشنطة نفسها. هاجي هنا في المكان ده هسيب غرزة بف على اليمين وغرزة بف على الشمال، واجي ما بينهم واركب الايد بالشكل ده. والجزء التاني اللي من الشنطة بندخله فتلة، بنحاول ان احنا ندخلها في الشنطة في نفس المكان بالشكل ده. بندخل الجزء التاني بالشكل ده، وبنثبت الخيط من جوه وبننضف الخيوط من الداخل. دلوقتي هنعمل مع بعض الشرشوبة بتاعت الشنطة. انا بقص الخيط بنفس المقاس، واجيب هنا الجنش واحط فيه الخيط واوسطن الجزء اللي انا هربطه بالشكل ده. يبقى معايا بالشكل ده.
واجيب الخيط والفه في المكان ده كده، وهاجي هنا من تحت الخيط واسحب الجزء ده كده لجوه، نفس الكلام الجزء التاني. يبقى شكلها بالمنظر ده. تبقى بالشكل ده وهنركبها في الشنطة. طبعا انتي بتركبيها في المكان اللي يريحك، ممكن نعملها في الثلاث سلاسل اللي احنا عملناهم في جنب الشنطة، تبقى بالشكل ده. وممكن نركبها في الجزء اللي هنا، وممكن تركبيها في ايد الشنطة نفسها، بتبقى بالمنظر ده زي ما احنا شايفين كده. وبكده بتكون الشنطة خلصت معايا. واللي أول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزرار الأحمر اللي تحت الفيديو، وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، وما تنسيش لايك. وأشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.